We are Lebanese people. We are Lebanese people. قال بيقولوا عن لبناني كيف ما زتيته بيجي واقف. شباب، ما بعرف مين هالعبقري اللي اخترع هالجملة. شو يعني بيجي واقف؟ واقف معك، واقف ضدك، واقف بطريقك، واقف مثل الأربعة بنص الجمعة، واقف بالدور، واقف لحاله. إذا هيك okay أنا موافق، بس إذا قصدهم إنه هيدا اللبناني إجا واقف بوجه الريح أو بوجه المؤامرة، اسمحوا لي فيها هاي. أنا في 3 أو 4 من أصحابي اللي زتوهم كذا محل، ولا واحد منهم بقي عنده إجرين ليوقف عليهم. فبترجاكم ما حدا يزتني بمحل، لأن أكيد أكيد رح أجي نايم.